الخسائر الناتجة عن توصيل السلك المختلف كبيرة جدا. هناك في أسلاك كتير باظت، وبكده هنحتاج أسلاك جديدة علشان نقدر نصلح المصباح الكبير. وأعتقد إن الأسلاك الموجودة عندنا مش هتكفي، علشان كده فكرت في حل مؤقت عشان ننور المصباح الكبير لحد ما نقدر نجهز الكمية المطلوبة من الأسلاك حسب المقاييس المناسبة. إيه هو الحل؟ نشغل المصباح الكبير مؤقتا باستخدام بطارية شحن. فكرة رائعة. لكن في مشكلة، أنا ما أظنش إن إحنا عندنا بطارية كبيرة ممكن تنور المصباح الكبير. ولو لقينا البطارية هنحتاج لجهاز قياس جهد الكهرباء علشان نتأكد إذا كانت البطارية دي تنفع تنور المصباح الكبير ولا لأ. جهاز قياس الجهد موجود في مركز الصيانة الكبير في الناحية التانية للمدينة. والبطارية الكبيرة موجودة فين؟ البطارية اللي بتنور الكشافات الواصلة بصورتي والنصب التذكاري للمجلس فوق مركز الحكم. لكن معنى الكلام إن النصب التذكاري والصورة مش هيكونوا منورين. وزي ما هو مكتوب في كتاب النور، نور النصب التذكاري لا يطفأ إلا في حالة عزل أو استقالة رئيس المجلس. بكده كل اللمبات في مدينتنا والمدن اللي حوالينا هيفهموا إن مفيش رئيس للمجلس، وده بالتأكيد هيتسبب في مشكلة كبيرة جدا. أنا عارف ده كويس، لكن كتاب النور علمنا إن في أولويات تخلينا نتنازل عن منصبنا. المهم نتحرك حالا. مجموعة تروح عشان تحضر البطارية، ومجموعة تحضر جهاز قياس الجهد. أكيد هننفذ العملية زي ما طلبت، لكن أنا مش فاكر في أي جزء من كتاب النور اتكلم عن موضوع الأولويات. معلش سامحني، أنا ما أقدرش أرفع البطارية من مكانها بالكشافات الواصلة بالنصب التذكاري. صدقوا كلامي، هو ده الحل الوحيد. وعشان أكد لكم كلامي هحكي لكم عن شخص اسمه عزرا نفذ المبدأ ده، وتعلمت منه إن في أولويات تخلينا نستغنى عن أي منصب. لكن قبل ما أحكي لكم عن عزرا هحكي لكم عن حال الشعب وقتها. زمان شعب ربنا، شعب بني إسرائيل، كانوا عبارة عن مملكة واحدة ويحكمهم ملك واحد. لكن بعد فترة انقسمت مملكة إسرائيل لمملكتين، مملكة شمالية ومملكة جنوبية. المملكة الشمالية هي مملكة إسرائيل وعاصمتها السامرة، وتم سبيها عن طريق السبي الأشوري. والمملكة الجنوبية هي مملكة يهوذا وعاصمتها أورشليم، وتم سبيها عن طريق السبي البابلي. إيه معنى كلمة سبي؟ السبي معناه إن يجي ملك بجيشه من بلد غريبة وياخد كل خير البلد، وياخد الرجال والشباب والصناع المهرة اللي يقدروا يستفيدوا بيهم في مملكتهم وينقلهم لبلده. وربنا سمح بالسبي بسبب إن الشعب بعد عن ربنا وخالف وصاياه وكان بيعيش في الخطية. وفعلا تم سبي المملكتين، وكان سبي المملكة الشمالية الأول عن طريق السبي الأشوري، وبعدها المملكة الجنوبية عن طريق السبي البابلي. وبعد فترة من السبي البابلي ظهرت مملكة أقوى من مملكة بابل، وهي مملكة فارس. وسمح ملكها كورش لبني إسرائيل إنهم يرجعوا لبلدهم أورشليم من تاني. وفعلا رجعوا بعد 70 سنة من السبي على 3 مراحل زي ما وعدهم ربنا في النبوات. ممكن تقول لنا على ال3 مراحل؟ المرحلة الأولى القائد زربابل بعد 70 سنة من السبي. المرحلة الثانية القائد عزرا بعد حوالي 80 سنة من عودة الفوج الأول. المرحلة الثالثة القائد نحمية بعد حوالي 13 سنة من عودة الفوج الثاني. ممكن تكلمنا عن عزرا وإزاي اتعلمت منه؟ عزرا الكاهن الكاتب والخادم المتميز. عزرا ولد في السبي ومعنى اسمه الله عوني، وفعلا هو كان مستعد يخدم ويساعد كل الشعب. نقول عليه عزرا الكاهن لأنه من سبط لاوي من نسل هارون، لكن ما عرفش يمارس عمله ككاهن أثناء السبي عشان ما كانش ينفع يبنوا هيكل لربنا خارج أورشليم حسب الناموس. ونقول عليه عزرا الكاتب أول حاجة لأنه اهتم بدراسة كلمة ربنا وكان شاطر جدا فيها، وقال عنه الكتاب المقدس كاتب ماهر في شريعة موسى، بمعنى إنه ما كانش بيقراها بس لكن كان بيفهمها جدا ويقرأ ويبحث فيها باستمرار. تاني حاجة كان بينسخ الكتب المقدسة
عشان ما كانش فيه تصوير وقتها، وهو بكده أول كاتب في شريعة موسى، وكان بيحط وصية ربنا قدام عينيه عشان ينفذها ويشتغل بيها باستمرار ويشرحها ويفسرها للشعب. وقال عنه الكتاب المقدس: لأن عزرا هيأ قلبه لطلب شريعة الرب والعمل به، وليعلم إسرائيل فريضة وقضاء. وتالت حاجة، لأنه رتب وجمع أسفار العهد القديم بكل دقة. ورابع حاجة، هو اللي كتب سفر عزرا وحكى لنا قصة الرجوع من السبي، المرحلة الأولى والمرحلة الثانية. عرفنا ليه لقبوه بالكاهن والكاتب، لكن ليه بيلقب بالخادم المتميز؟ عزرا كان مستعد دايما يخدم شعبه في كل وقت، في السبي ووقت الرجوع من السبي وبعد السبي، مهما كلفه الأمر أي تنازلات. أولا مستعد يخدم شعبه في السبي. كان عزرا موظف ومستشار للملك أرتحشست الفارسي، واستخدم معرفته وموهبته في نسخ وكتابة وصايا وتعاليم ربنا اللي هي الشريعة، وحفظها في قلبه وابتدى يعلمها للشعب. وعشان أمانته في القليل ربنا أقامه على الكثير، وأعطاه نعمة في عيني الملك أرتحشست اللي كان بيحبه وبيثق فيه عشان أمانته. وعشان كده عينه قائد لكل اللي كان عايز يرجع لأورشليم من شعب بني إسرائيل، واداه فضة وذهب وآنية وتبرعات وكل حاجة يحتاجها عشان يتمم باقي احتياجات الهيكل، عشان يستمروا في العبادة والصلاة في الهيكل. واداه حرية التصرف في كل شيء، وكان واثق في حكمته، فسمح له ياخد كل احتياجاته من مخازن الملك، واداله سلطة لتعيين وعزل حكام وقضاة يساعدوه في حل مشاكل الشعب. معقول كل اللي عمله الملك مع عزرا ومع شعبه؟ لكن عزرا ما نسبش اللي عمله الملك معاه وثقته الكبيرة فيه لأي فضل عنده، لكنه نسب كل نجاح لربنا وبدأ يصلي ويسبح له. معنى كلامك إن عزرا ساب وظيفته الكبيرة ومكانته عند الملك وقرر إنه يرجع لبلده أورشليم؟ أعتقد هتكون مهدودة، وأكيد الأعداء حواليها من كل ناحية. إزاي يسيب مكانته ووظيفته الكبيرة ويعرض نفسه لكل المخاطر دي؟ عزرا يليتو كان مستعد إنه يخدم الشعب ويتنازل عن أي شيء في مقابل إنه ينقذ شعبه ويرجعه لبلده مرة تانية، حتى إذا كان هيعرضوا لأي مخاطر في سبيل تحقيق الهدف ده. وهأكد لك كلامي من خلال باقي حكايته. تاني حاجة، كان مستعد يخدم شعبه أثناء رحلة الرجوع من السبت. قعد 3 أيام يلاحظ ويتأمل إزاي يستعد لقيادة شعبه في رحلة الرجوع لأورشليم، ووقتها لاحظ عدم وجود لللاويين اللي بيقوموا بخدمة الهيكل، فمسكتش واستدعاهم، فظهرت يد الله بوضوح في استجابتهم لدعوته ووجوه معاه. وكمان ظهرت أمانته في خدمته لشعبه خلال رحلة الرجوع، وكان من الممكن إنهم يتعرضوا لهجوم لصوص أو قطاع طرق عليهم في الصحراء، ورغم كده ما طلبش حراسة من الملك لأنه كان واثق إن يد الله معاه، لكنه طلب من الشعب إنه يصوم ويصلي عشان يحفظهم الرب في الطريق. وفعلا الشعب استعد وصلى وصام، وبيقول الكتاب المقدس إن الرب استجاب ليهم، فصمنا وطلبنا ذلك من إلهنا فاستجاب لنا. عزرا الإصحاح 8 آية 23. وكان عزرا بيقود شعبه بكل أمانة حوالي 4 شهور في الصحراء، وحماهم الله من لصوص الطريق لحد ما وصلوا أورشليم. وكمان عزرا بدأ رحلته بالصوم والصلاة، فبمجرد وصولهم لأورشليم قام هو وكل اللي معاه بتقديم ذبايح شكر عن كل شعبه لمدة 3 أيام، لأن ربنا حفظهم طول الطريق، وقدموا ذبائح لطلب رحمة ربنا عشان يغفر لهم خطاياهم. وبعدها كمل عزرا خدمته وقدم رسائل ووصايا الملك للولاة الموجودين في أورشليم فساعدوهم. رحلة متعبة جدا، لكن عزرا كان مستعد إن يخدم شعبه فيها بكل أمانة في السبي وخلال رحلة الرجوع من السبي. فعلا خادم متميز. وكان مستعد برضه إن يخدم شعبه بكل أمانة
بعد الرجوع من السبي وخلال وجودهم في أرضهم. هشرح لكم بالتفصيل. تالت حاجة، كان مستعد لخدمة شعبه بعد الرجوع من السبي والاستقرار في أورشليم. بعد شهور من استقرار الشعب في أورشليم، جه رؤساء الشعب لعزرا وقالوا له إن الشعب اتجوزوا من بنات الشعوب الوثنية وتجاهلوا وصية الرب ليهم اللي حذرهم فيها من الوقوع في الخطية دي. وعمل إيه عزرا وقتها؟ لأن عزرا كان مستعد لخدمة شعبه ومهتم بتوبتهم، وعلى الرغم من إنه مغلطش، بمجرد سماعه بخطية الشعب اعتبر نفسه من الخطاة وصلى وقال: اللهم إني أخجل وأخزى من أن أرفع يا إلهي وجهي نحوك، لأن ذنوبنا قد كثرت فوق رؤوسنا وآثامنا تعاظمت إلى السماء. وفضل عزرا صايم يبكي قدام الله، فتجمع عنده كل الشعب ودعاهم عزرا للتوبة والاعتراف بخطيتهم وإنهم يسيبوا النساء الوثنيات. فاستجاب الشعب كله لكلام عزرا وقالوا له: كما كلمتنا كذلك نعمل. معنى كده إن صلاة عزرا وصومه ودموعه وحبه لتوبة شعبه وثقته في عمل الله كانت سبب في استجابة الشعب وتقديمه توبة لربنا؟ تمام يا ليتو، عشان كده قلت لكم عنه إنه كان خادم متميز. واستمر عزرا موجود في أورشليم، وكان وقتها عزرا مهتم بترتيب وتجميع أسفار العهد القديم لحد ما جه نحميا بالفوج الثالث من السبت وبدأ يبني السور اللي اكتمل بناؤه في 52 يوم. وبعدها اجتمع الشعب وطلب من عزرا إن يقرأ ليهم سفر الشريعة. فوقف عزرا الكاتب وقرأ عليهم سفر الشريعة، وهي دي كانت قصة عزرا الخادم المتميز